السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا فيه الخدمه ديال هذاك ليكزامان دو فان دو فورماسيون اللي كنا خدمنا فيه الدوسي 3 اللي كنحطوا فيه الطابلو دو فينونسمون. انا كنت قسمته على دي فيديو، يعني الفيديو الاول كنا خدمنا فيه الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون، الطابلو ديال لامورتيسمون، الطابلو ديال البروفيزيون، وريتكم كيفاش حتى خدموهم. وفي الفيديو الثاني كنا خدمنا فيه لاكاف. في هذا الفيديو الثالث اللي هو الاخراني غادي نخدموا فيه طابلو سانتيز دي ماس والطابلو الاخراني ديال لي زومبلوا اي ريسورس. دونك غادي نبداو بالطابلو سانتيز دو ماس، هو اللي غنبداو به الاولاني غير هو قبل. فالطابلو سانتيز دي ماس خاصكم تكونوا حافظين هذا الطابلو كيفاش كيترسم. هو كيفاش كيترسم كيحطوه في لي زانيكس، ولكن اللي ما كيحطوش في لي زانيكس هما هادوك لي سين. مثلا الا خرج لكم الفينونسمون بيرمانون بالموا، واش غديروا في لي زومبلوا ولا غديروا في الريسورس؟ يعني هاد الاشارات هما اللي خصهم يتحفظوا باش نهار الامتحان تعرفوا كيفاش تخدموا بهم. وثاني حاجه اللي خصكم تردوا ليها البال في هاد الطابلو سانتيز دي ماس هو اننا ديما كنديروا بي ناقص ا. مثلا هذه هي بي اللي كاينه هنا، انا غادي نحطها لكم هكا. هذه هي بي غنديروها ناقص هاد ا اللي كاينه هنا. ما عمرنا ما كنديروا ا ناقص بي باش نكونوا متفقين. دونك غادي نرجعوا ليكزارسيس باش نشوفوا كيفاش عملنا هاد الطابلو سانتيز دي ماس. دونك اول حاجه غنبداو بها هو ان هاد الطابلو سانتيز دي ماس كيتعمر من البيلون. يعني هما عاطينا البيلون ديال 2010 وعاطينا البيلون ديال 2011. فالفينونسمون بيرمانون كيف ما الا كان ليكزارسيس حداكم، الفينونسمون بيرمانون غتبداو تحسبوا من الكابيتال ياك حتى تتوصلوا تقريبا، المهم تتوصلوا لهادوك لي زومبران اللي كيكونوا ا لون تيرم. يعني الفورنيسور ما تدخلوش في الحساب في الفينونسمون بيرمانون، حيت الفورنيسور غيكون داخل في الباسيف سيركولون. بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي، ملي غتكونوا كتحسبوا غتجمعوا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كوربوريل اي فينانسي. جو بونس واش الفينانسي كيكملوا في لي تي بي ولا لي بري ايموبيليزي. المهم هادوك لي تيتر دو بارتيسيباسيون هما غيكونوا داخلين في لاكتيف ايموبيليزي، علاش؟ حيت كيكونوا ا لون تيرم. مي لي تي في بي لي تيتر اي فالور دو ديبلاسمون هما اللي كيكونوا ا كور تيرم وكيكونوا في لاكتيف سيركولون ياك. بالنسبه للاكتيف سيركولون كيكونوا داخل فيه الستوك ديال الماتيير بروميير الى غير ذلك. والباسيف سيركولون كيكون فيه لي فورنيسور، المهم كيكونوا فيه لي زونبران اللي كيكونوا ا كور تيرم. بالنسبه للحساب كيفاش الطريقه باش غادي نحسبوا الفون درولمون، فملي كنا خدمنا البيلون فينونسي كنا حسبنا فيه الفون درولمون والبوزوان دو فون درولمون. مي غادي نفكركم العلاقه اللي كنحسبوا بها الفون درولمون هو اننا كناخذوا هذا الفينونسمون بيرمانون وكنقصوا منه لاكتيف immobilisé. Financement permanent, financement permanent وغادي نقصوا منه لاكتيف immobilisé. هذه هي العلاقه باش كنحسبوا الفون درولمون. بالنسبه للطريقه باش كنحسبوا البوزوان دو فون درولمون، فكناخذوا لاكتيف سيركولون وغادي نقصوا منه الباسيف سيركولون. هذه هي الطريقه باش غادي نحسبوا البوزوان دو فون درولمون. دونك فطابلو يعني من غادي نجمعوا هذاك الشيء اللي كاين عندنا في البيلون، وغادي يعني في مثلا في الفينانسمون بيرمانون في 2011 غادي نحصلوا على 6540، في 2010 على 5634.8 ياك. دابا غادي ندوزو للتريزورينيت. التريزورينيت كاينين جوج طرق باش نحسبوه، وانا كيعجبني نستعملهم بجوج باش نتاكد من هذاك لي مونطون انا اللي حاطاهم في هاد الطابلو. الطريقه الاولى هي اننا غادي ناخدو الفون درولمون ونقصوا منه البوزوان دو فون درولمون، فغادي نحصلوا بهذه الطريقه على التريزوري نت. الطريقه الثانيه هو ناخدو لاكتيف، نمشيو مثلا في 2011 غادي نمشيو ل 2011 في البيلون ديال 2011 غادي ناخدو لاكتيف سيركولون او لا عفوا ماشي لاكتيف سيركولون، غادي ناخدو تريزوري اكتيف مثلا في 2011 وغادي نقصوا منه تريزوري باسيف. هو الا ما خرج لكم نفس لي مونطون دونك راه كاين يعني شي مشكل، البيلون ما غيكونوش غالطين في لي مونطون. دونك غتعرفوا باللي راه في هاد الطابلو اللي نتوما حاطين فيه هاد لي مونطون غيكون عندكم شي غلط في الكالكول. المهم هاد الطريقه هي باش تقدر تفيريفي هاد لي مونطون اللي عندك واش هما صحاح ولا لا.
دابا غادي ندوزو الفارياسيون كيفاش كنحسبوها. الفارياسيون الطريقه باش كنحسبوها كيف ما قلت لكم خصكم تردوا فيها البال بزاف، هو اننا غنديرو 2010 ناقص 2011. ما غاديش ناخدو 2011 ونقصو منها 2010، وانما كنديرو 2010 ناقص 2011. يعني غادي ناخدو 5634.8 وغادي نقصو منها 6540. بالنسبه نشوفوا واش غادي نحطوها في لومبلوا ولا الريسورس، فراه قلت لكم هادشي كامل راجع لهذا الطابلون اللي كيكون هنا، خصنا نحفظوه. يعني نعرفوا الا خرجت لينا مثلا بواحد لو سين موا راه غادي تحط في لومبلوا في الفينونسمون بيرمانون، خرجنا بواحد لو سين بليس راه غادي نحطوه في الريسورس. دابا ملي سالينا طابلو سانتيز دي ماس، غادي ندوزو للطابلو الاخراني هو ديال لي زومبلوا اي ريسورس. انا قبل من هاد الطابلو كنزيد واحد الطابلو اخر كيتسمى، كنسميه اولا راه كيديروا بزاف ديال الناس، اللي هو الطابلو دي زومبران. الطابلو دي زومبران يعني كنصايب واحد الطابلو عادي بحال هذاك الطابلو اللي كنا صايبناه في الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون، هو بنفس الطريقه كنصايبوها الطابلو ديال لي زومبران. فالطابلو ديال لي زومبران دونك كنحطوا 2010 2011 لوغمونطاسيون ديمينيسيون، وكنخدموا جوج الحوايج اللي كيكونوا عندهم علاقه بلومبران. اول حاجه هي لي بري ايموبيليزي، وثاني حاجه هي لومبران. بالنسبه لي بري ايموبيليزي راه عاطينا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. بعدا نبداو بانه في 2010، عفوا ما بديتش معكم الاول، انه في 2010 كنمشيو للبيلون كناخذوا المونطون ديال البري ايموبيليزي في 2010 في الفالور بروت عندنا 300، وفي 2011 عندنا 440.8. وبالنسبه للومبران عاوتاني كنمشيو للباسيف ديال البيلون في 2010 كنلقاو لومبران 1444، وفي 2011 كنمشيو عاوتاني للباسيف ديال البيلون في 2011 كنلقاو هو 1236. عاد باش غندوزو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. ففي لي زانفورماسيون كومبليمونتير كنلقاو ان لونتربريز دات واحد لو بري ايموبيليزي واحد اخر بواحد المونطون ديال 200 ياك. دونك حنا خاصنا ديمينيسيون كيفاش غادي نلقاوها، فغادي نلقاوها يعني بنفس الطريقه، ديك الطريقه الثلاثيه اللي كنا خدمنا بها في الفيديو الاول في الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. كنمشيو على اساس ان 2010 زائد لوغمونطاسيون كتساوي ديمينيسيون بلس 2011. يعني بهذه الطريقه لقينا هذا المونطون ديال 59.2. بالنسبه للومبران، هنا لومبران كاينه واحد الحاجه، هو اننا ملي جبنا هاد لا ديمينيسيون اللي كاينه عندنا هنايا، هو انهم داروا واحد الغونفوا تحت من البيلون، قال لك ان هاد 688 غتولي موان دانو. يعني موان دانو يعني نقدروا نخلصوها في اقل من عام، يعني نقدروا نخلصوها في غير في شهر ولا شهرين ولا في يومين ولا في 3 ايام، المهم على حسب هما اشنو. يعني ملي ولات موان دانو يعني غادي نحطوها على اساس انهم راهم غادي يرجعوها، دونك غتولي ديمينيسيون يعني غادي ترجع في اقل مده. يعني ما بقاتش واحد لومبران اللي ا لون تيرم ولات غير ا كور تيرم. دونك حطيناها في لا ديمينيسيون حطينا 688. دونك باش لقينا لوغمونطاسيون حيت هما قال لك ان لونتربريز دارت لا سوسكريبسيون ديال واحد لومبران اخر، غادي نلقاو بنفس الطريقه اللي خدمنا بها في الفيديو الاخر. هو كنديروا 2010 زائد لوغمونطاسيون كتساوي ديمينيسيون بلس 2011، وغادي نخرجوا لوغمونطاسيون غتخرج لنا هي 480. دابا عاد باش غادي ندوزو، يعني هاد المعلومات راهم مهمين غينفعونا في هاد الطابلو ديال لومبلوا اي ريسورس. دونك باش نقادو هاد الطابلو ديال لومبلوا اي ريسورس، هما كيعطيوكم دي زانيكس اللي كيكونوا فيهم كاع لي طابلو مرسومين، يعني بلا ما تهزوا الهم انكم تبقاو ترسموا الطابلو ولا شي حاجه. يعني الا عطاوكم في الامتحان طابلو دو فينونسمون، فاول حاجه كنلقاوها عندنا عندنا في الطابلو كنبداو بلي ريسورس طابل ياك. عندنا لوطو فينونسمون. بالنسبه للوطو فينونسمون كيفاش كنحسبوه؟ لوطو فينونسمون كنحسبوه بهاد الطريقه ديال لاكاف موان لي ديفيدون. كناخذوا لاكاف وكنقصوا منها لي ديفيدون، كناخذوا لاكاف وكنقصوا منها لي ديفيدون. يعني عندنا لاكاف اللي كنا خدمناها في الفيديو اللي قبل كتساوي 1263.6، غادي نقصوا منها لي ديفيدون عاطينهم لينا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير كيساويو لينا 240. دونك لوطو فينونسمون كيساوي لنا 1023.6، هو هذا اللي حطيناه هنايا. ألف وثلاثة وعشرين فاصلة 6. دابا غادي ندوزو السيسيون اي ريدكسيون دي زيموبيليزاسيون. انا كنتمنى هنا حيت كاتبه شي حوايج بشكل مختصر، المهم انا غادي نقراهم لكم. سيسيون اي ريدكسيون دي زيموبيليزاسيون، اول حاجه عندنا هي سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل.
بالنسبه للسيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل اشنو اللي كنحطو؟ واش كنحطو لا فالور دوريجين ديالهم مثلا بشحال حنا كنا شريناهم، ولا كنحطوهم بلو بري دو سيسيون؟ فبالنسبه في هاد السيسيون كنحطوهم بلو بري بشحال حنا بعناهم، ما كنحطوهمش بشحال كنا شريناهم من النهار الاول. فها هي سيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هي هادي. كناخدو 248 زائد 88 زائد 378 حيت لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هي 714 اللي خرجات لينا، هي اللي حطيناها هنا في الطابلو 714. السيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل ما كانش عندنا. بالنسبه للسيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيي فهي 168 اللي كاينه عندنا ديال لي تي بي، هي اللي حطينا هنايا 168. بالنسبه للريكوبيراسيون سور كريونس ايموبيليزي فهنا فين كينفعنا هذاك الطابلو ملي كنصايبو الريكوبيراسيون سور كريونس ايموبيليزي هما هادو 59.2 اللي كنا حسبناها في لي بري ايموبيليزي، هي هادي 59.2. يعني هنا فين كينفعنا هاد الطابلو ديال لي زومبران هي هادي 59.2 اللي كنا درناهم. دابا غادي ندوزو بعدا كاين قبل ما ندوزو شي حاجه، المهم قبل ما ندوزو باش نسهلوا علينا الخدمه بزاف، فانا كنجمع وكنحط الطوطال ديالهم الفوق. مثلا سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل 714 غنزيد على 168 وغنزيد على 59.2 والطوطال ديالها هو غادي نحطو في سيسيون اي ريدكسيون دي زيموبيليزاسيون 941.2. بالنسبه لوغمونطاسيون دي كابيتو بروبر فغادي نلقاو واحد لافورماسيون على لوغمونطاسيون دو كابيتال في لي انفورماسيون كومبليمونتير فيها 600 هي اللي حطيتها هنايا. سوبفونسيون دانفستيسمون ما كايناش. وبالنسبه لوغمونطاسيون دي ديت دو فينانسمون 480 هي هذه. انا داكشي قلت لكم كندير هاد الطابلو كيسهل عليا الخدمه، يعني غنمشي لومبرون وغنمشي لوغمونطاسيون ديال 480 اللي لقيناها بطريقه ثلاثيه وغادي نحطها. ربعمية وثمانين وغادي نحطها، سمحوا لي حيت كنصور غير بالتليفون وهادشي كيبقى يتحرك. المهم لوغمونطاسيون دي ديت دو فينانسمون خرجت لينا 480. دونك التوتال 1 هو غادي ناخذ 1023.6 غنزيدو على 941.2 غنزيدو على 600 وغنزيدو على 480 وغادي تعطينا 3044.8. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا ستابل. بالنسبه لي زومبلوا ستابل غنبداو بلاكيزيسيون اي لوغمونطاسيون. لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل ما عندناش. بالنسبه لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل عندنا المونطون ديالهم شحال كيساوي، فهو هذا. خدينا 500 زائد 416 زائد 280 عطاتنا 1196. هما هادو اللي دايرهم باللون القهوي. ها هي 500 هما هادو، انا نزيد نبينهم ليكم هنا. 500 زائد 416 زائد 280 هما 1176. هذا بطبيعه الحال راه هو الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون. هنا كيفاش تحصلنا على المونطون ديال لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل 1196. دابا لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسي هو غادي ناخذوه من الطابلو دي زيموبيليزاسيون، هو هاد 400 اللي كاينه هنا دايرها بهاد اللون الاخضر. هي هاد 400 هاي حطينا هنا. وبالنسبه للوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي فيها 200 هي ديال لي بري ايموبيليزي فيها لوغمونطاسيون ب 200 اولا غادي نلقاوها هنايا في لوغمونطاسيون ديال لي بري ايموبيليزي غادي نلقاو هنا 200. يعني نقدروا نجبدوها من سواء من هاد الطابلو سواء من الطابلو ديال لي زيموبيليزاسيون ولا من هاد الطابلو ديال لومبران اللي درناه في الاخر. انا هاد الطابلو هما ما كيكونوش عاطينو، ولكن كاينين دي بروف اللي كيوريوه للتلاميذ ديالهم كيفاش يخدموا به. هو ملي كتزيدو كينقص عليك الخدمه، راه شحال من حاجه عرفنا كيفاش نحطوها.
من خلاله. دابا غادي ندوزو ملي حسبنا لوغمونطاسيون دي كريونس اي موبيليزي لقيناها 200. دابا غندوزو الغومبورسمون دي كابيتو بروبر ما كاينش عندنا. الغومبورسمون دي ديت دو فينونسمون عندنا 688 جبدناها من هنا من هاد الطابلو ديال لي زومبران. انا غنحاول نبينها ليكم. 688 حطيناه هنايا. بالنسبه للامبلوا او نون فالور، هاد لامبلوا او نون فالور منين جبناه؟ هو ديال لي فري بريليمينير. هو لامبلوا او نون فالور هو هاد 24 ديال لي فري بريليمينير. هما لي زيموبيليزاسيون او نون فالور. يعني الا كانوا عندكم لي زيموبيليزاسيون او نون فالور فهما لامبلوا او نون فالور. يعني نحطوا المونطون ديالهم في لامبلوا او نون فالور. دونك توتال جوج غادي نحسبوه من 1796 غنزيدو على 688 وغنزيدو على 24 وغادي تعطينا 2508. 2508. دونك كيبقى لينا الفارياسيون دو بوزوان دو فينونسمون غلوبال غنجيبوه من الطابلو سانتيز دي ماس. هو الفارياسيون دو لا تريزوري وغادي نحطوهم على حساب البلاصه فين حنا حاطينهم في الطابلو سانتيز دي ماس. او توتال جينيرال غنديرو 3044.8 غنزيدو على الفارياسيون دو لا تريزوري حيت هي اللي جات في الجهه ديال الغسورس 262.8 خرج لنا 3307.6. وبالنسبه للامبلوا عندنا 2508 غنزيدو عليه الفارياسيون دو بوزوان دو فينونسمون غلوبال حيت هو اللي جانا في الجهه ديال لامبلوا بالمونطون ديال 799.6 غنزيدو على 2508 وغادي يعطينا 3307.6. وهنا كيكون يعني خارج لينا هاد الطابلو ديال لامبلوا اي ريسورس خارج لينا ايكيليبري. يعني نفس المونطون في لامبلوا 3307.6 وفي الريسورس 3307.6. يعني مهم يكون خارج ايكيليبري. الا ما خرج لينا نو ايكيليبري فراه غلط، خرجنا الفرق فيه شي حاجه فخاصنا نراجعوا الكالكول. ومن هنا كنكونوا سالينا هاد الدوسي 3 ديال طابلو د فينونسمون. كنتمنى انني نكون شرحت لكم طابلو د فينونسمون مزيان وكيفاش كنخدموه وتكونوا فهمتوه. كاين عندكم اي سؤال يعني متعلق بالطابلو د فينونسمون تقدروا تحطوه لي في لي كومونتير وغادي نجاوبكم عليه. وكنتمنى لكم حظ موفق في الامتحان. ولا تحط لكم طابلو د فينونسمون فراه يعني بنفس الطريقه كيتخدم وما تضربوش الهم نهائيا انكم غترسموا لي طابلو ولا شي حاجه. انا في الامتحان ملي كندوزو كانوا عطاونا طابلو د فينونسمون كانوا في الاخر عطاونا دي زانيكس اللي كانوا فيهم هادوك لي طابلو كامل مرسومين من غير الطابلو ديال لي زومبران. الا بغيتي تزيدو زيدو ما بغيتوش يعني انا بالنسبه لي الا زدنا هاد الطابلو ديال لي زومبران فراه كيسهل شويه الخدمه.